يلا يا أستاذ أحمد. وين لسه مطولين؟ يلا وصلنا. وين؟ على مركز. أنا تعبت أنا. يلا يلا وصلنا. وين ابني وين؟ يا ظهري. استحمل شوي. وين مطولين لسه؟ لك ايش بك نمت؟ لك خيو انا جعت، قوم جيب لنا شي ناكله. لك المعلم مو هون. لك واذا معلم مو هون، قوم انا جعت ما بحسن اتحمل. ما تلعب شي ليجي المعلم. ما بلعب شي، قوم خلصني. جيب لك فروجه فروجتين. العمى بده مين ينكشوا. ظهري. يا ظهري. تفضل معلم، تفضل. خير خير الصاير معك؟ تعبان. شطحوا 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 يا رجال الله. يا عم يا عم. ظهري. يخرب بيت سنتك. انا اعتبر الساعة الله لا يوفقك. خير صاير معه؟ حالك شوي. تحمل شوي. تحمل شوي. روحي وقف لي برا مشان اعرف اعالجه. تمام. يلا ابو يلا. بدك تدير لي حالك هيك شوي. هادي ايدك هادي ايدك، جلس حالك. بدك تحكي لي شو عم بصير معك؟ خرب بيت سنتك. قلت لي هيك حالك. لي حالك. خرب بيتك. هدي لي حالك شوي. ايه بعد هيك. يخرب بيت ستك براتني. انا بفرجيك. من وين عم بتجعك؟ من هون. من هون؟ من هون ايه؟ هون؟ لا اشبك؟ اجري دكتور اجري. هون؟ هيك؟ رح خيلي حالك لقول لك. اجريك عم بوجعوك شي؟ لك هدي خيو هدي. الله بيجي المعلم. انا هدول ما بعرف اشتغل فيهم. لا عم اشبه ابوي عم يصيح وينه؟ ابوك ما فيه شيء، ما فيه شيء، بس عم بتبلل ابوك. بس شوي شوي عليه مرضى. خيو بروح خلص، خلصني بروح استريح. يلا خلصنا معلم خلصنا. ايش هالصوت يا شباب؟ اجا المعلم. ايش هالصوت؟ ايه معلم؟ ايش هالصوت؟ عم بفركه. ايش عم تفرك؟ مين قال لك تشتغل فيه؟ ما صار لك يومين بالشغل؟ معلم هو قال لي بوجعني هون وانا جيت عبدلكم. هاي الله يوفقك، انت حميل حالك ودرب طريقك والله معك. يا معلم وين الشاب اللي كان اساله معك؟ اساله للشاب اساله. يخرب بيتك كسرت. كسرت. الله معك، الله معك خاي. يا معلم بس طول بالك. الله معك خاي. معلم الله معك. طول بالك شوي بس اساله والله كنت عم بفركه. ما في دبحته. الله يسامحك ما بدي احكي ولا كلمة. الله يجبر مصيبته يروح. يا معلم قال له شلون الفرك اساله. اي فركه؟ قتلت الزلمة؟ انا قتلتك معلم؟ كسرني. ليك ها؟ ما ضل فيها حيل، حميل حالك والله يستر لك هاي. الله معك، ليك الزلمة مات، ايش بدي اعمل لك؟ لك يا معلم طول بالك، وين بدي اروح؟ محمد وينه؟ محمد راح يجيب اكل. راح يجيب اكل، ما حدا قال له يطلع من المركز. ليك الزلمة مات. يا معلم طول بالك، خلص ما بعيدة. ايش ما بقى تعيده؟ حميل حالك والله معك، ايش بدك كمان؟ الله معك. لك يا معلم طول بالك، الله وفقك. الله معك، الله معك. روح لك روح يا معلم بس خلينا نتعشى، طول بالك بس نتعشى. روح تاكل سمامه يا حبيبي. روح. هلا بعطيك ماء الحياة وعرق الذهب ان شاء الله، وشوي مي الورد، تطلع على البيت مشيان ما فيك شيء باذن الله. وهذاك راح الله ييسر له. سامحنا على هالشيء اللي صار معك، امانه الله. معلم الله يوفقك ما بعيدة. سلام قول من رب رحيم، الله عناك، اطلع من هون. طيب بس ندوش فلافل. ما في، الله معك، روح هاي روح. دخيلك. كمل له الدواء للزلمه. لا بدي اكل. دق لنا الشرطة. شرطه لا دخيلك يا معلم، انا رايح. والله معك. وانت لا تخاف، هلا بعطيك خلطه تلطمط للحصان، دقايق ما اكثر ان شاء الله. ارفع راسك. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا زيت الورد مع عرق الذهب ان شاء الله. قوم شوف لي حالك بعد الخلطة شلون صرت. اعمل حركات لشو؟ ضل فيك شيء بمركز ابن النفيس للطب العربي والاعشاب؟ ما ضل فيك شيء؟ خذ ابوك والله معكم. يلا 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 خلصنا. ما شاء الله طلع مثل الحصان. ما شاء الله امورك كويسه. لا الحمد لله احسن. حاسبته الدكتور ابني؟ لسه هلا برجع لك. على الصبح. انت لساتك هون؟ عليك العافيه. الله لا يعافيك. قوم.